إذا تمت دراسة الأمراض البشرية، فمن المعروف أننا سنقتل في سن 5 سنوات. كل هذه الأمراض ولدت في جسدهم. سرطان خاص هو HEPA، جوارب B والسكر والعديد من الأمراض الأخرى. في المرحلة الثانية هناك أوبئة، وهذه الأوبئة ظهرت في الأيام الخوالي أيضاً، الذي قتل الملايين من الناس. تنتقل الأمراض المعدية من شخص إلى آخر. فيروساته موجودة في الهواء التي يتم استنشاقها. لقد ثبت أن فيروس كورونا القرن 21 خطير للغاية، وهو موجود في جميع أنحاء العالم. كانت الفيروسات السابقة محصورة في منطقة معينة. المرض الثامن القاتل هو الخوف من العلاج المعالج. استمع الرجل لنفسه وتحمل داخله. حالة الخوف يأخذ نفسا كبيرا ولكن أيضا يتنفس. لا أحد يتنفس الأكسجين الجيد. يضرب الإنسان الذي يسبب البشرة. تمت محاكمة هذه الميزة المتمثلة في ميزة الخوف على سجين في الولايات المتحدة. الأصدقاء، كان هناك سجين محكوم عليه بالإعدام في الولايات المتحدة. اختبر العلماء هناك السجين. تم إخبار السجين أنك لن تشنق بل ستقتل إذا عضك أفعى. ثم أغمضت عيون السجين بإظهار ثعبان للسجين. ثم علقت إبرتان في قدم السجين، وفي ثوان قليلة مات السجين. بعد ذلك عندما تم إجراء الاختبار المعملي، كان هناك سم أفعى في جسد السجين. توصل العلماء إلى استنتاج مفاده أن أقمار الرقبة تتشكل في الجسم بنفس الطريقة التي يفكر بها الشخص.